السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا أخي الكريم كيف أستطيع مساعدتك الآن؟ انا مريض. سنفحصك الآن إن شاء الله الكريم لا بأس. نعم. قس ضغط دمي يا أخي الكريم. أرني مقياس الضغط يا أخي الكريم. والضغط مرتفع والسكر أيضا. ماذا حدث؟ نعم يا دكتور، تناولت دواء الضغط ودواء السكر. أعتقد لم تقطع الحمية. نعم هذا صحيح، فقد تناولت كثيرا من السكريات والدهون والنشويات. لا بأس يا أخي الكريم، سأعتنق بالإبرة الآن. وأعتقد أنك لم تمارس رياضة أيضا. نعم، ماذا أفعل يا دكتور؟ يجب عليك تغيير نظامك الغذائي واتبع الحمية ومارس رياضة وتناول دواء وقابلني بعد شهر. نعم يا دكتور، سأتبع نصائحك إن شاء الله. ما شاء الله. والضغط عادي وكذلك السكر ما شاء الله. ماذا فعلت يا أخي الكريم؟ نعم، تناولت الدواء وأتبع الحمية ومارست الرياضية. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم يشفيك يا أخي الكريم. أحسنت وقابلني بعد شهر إن شاء الله. جزاك الله خيرا. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة ورحمة الله الله وبركاته.